عام على عام، كل ما تيتزاد ال niveau، كل ما الاثمنه شوية تيطلعوا، لا بالنسبة l'inscription هذا العام، لا بالنسبة l'assurance، لا بالنسبة surtout من الواحد من تيكون عنده بزاف د الوليدات ومدخول شهري ك salarié وهذا، شوية تكون شوية الاثمنه تيكون شويه، ومع الدخول مع الصيفية اللي عاد سالا وجا مع الدخول المدرسي عاوتاني، تتكون شوية الامور شوية صعبه. بالنسبة للدخول المدرسي هذه السنة هذه، تبين بان هناك ارتفاع في الاثمنه ديال التسجيلات الجديده، تسجيلات وحتى الرسوم، كتبان لنا شوية طالعه مقارنة مع السنوات الماضيه. ورغم ذلك التدخلات ديال الجمعيات ولا حتى الدولة ولا الارباب ديال هذه المؤسسات هذه مازال ما داروش حتى شي بادره تساعد بدل المواطن على التشجيع على التسجيلات في التعليم الخاص. بالنسبة للاطلاع ديالي فالكتب يعني تزادت، خصوصا في التعليم الخصوصي. بالنسبة للتعليم العمومي كان توزيع المحافظ على التلاميذ، ولكن هذه السنة هذه يعني سمعنا بان كاينه واحد غادي يصرفوا واحد المنحة للتلاميذ، ولكن تيبان بان ديك المنحة غير كافيه للتلاميذ، نظرا اللي كنعرفوا الكتب المدرسية بان الاثمنه ديالها مرتفعه، المحافظ كذلك، الملابس، وان الدخول المدرسي جاء مجموعة من المناسبات قبل منه، العطلة الصيفيه، عيد الاضحى، فلهذا يعني الاباء والامهات يعني ما يستطيعوش يأديوا يعني المصاريف ديال الكتب المدرسية خلال هذه السنة هذه. وخصها تكون مراقبة من طرف وزارة التعليم باش ما تكونش هناك زيادات حتى في الكتب المدرسيه. فهم بغض النظر على المقرر اللي كاين، فالمدارس الخاصة كتلتجئ الكتب المدرسية ديال برا، كتزاد حتى هي الكلفة ديالها، تتفرضها على الاباء، وهذا بزاف. فتكون اذا كانت مراقبة من الاحسن. الملاحظ هو ان كاين واحد النسبة زيادة في الكتب المدرسية بالنسبه للخصوصي، وزيادة حتى في ذاك الرسوم، ما يسمى بالتامين ومصاريف مختلفة وداك الشيء، كاين فرق كبير. لا لا، بالنسبة للكتب ما كاينش، ما لاحظناش شي، ما كيفرضوش علينا نشريو، عاطينا اللوائح، كنشريو من المكتبات، كنبحثوا عليهم ونشريو من المكتبات العموميه. اما هذا الجانب هذا بعدا كنلاحظوا بان ما كيفرضوش علينا ضروري نشريو من عندهم ولا شي حاجه، لا لا، ما كاينش. خص شوية ديال خاص une inspection عاوتاني من وزارة التعليم حتى هما من جهتهم باش يراقبوا هادشي، حيت الا جيتي تشوف المدارس ال privé كلها عنده اثمنه خاصة به على حسب ال niveau ديال الدراسة وعلى حسب la qualité ديال الدراسة بالنسبة ليهم. mais reste خاص شوية الوزارة ديالنا الوصية خاصها تاخذ بعين الاعتبار هذا الشيء وتحاول دير واحد اللجان ديال المراقبة باش يحاولوا فهمتي، يعاونوا المواطنين من جهتهم حتى هما، حيت المواطن واخا تيتحط امام الامر الواقع، فيه ما عنده، ما يمكنلوش يرجع للوراء، ما عندوش بديل اخر، فهمتيني. حنا ما قراناش، حنا قرينا في التعليم العمومي شحال هادي، حنا كنا قرينا في التعليم العمومي، ولكن on est obligé de dévier vers التعليم الاساسي ال privé، حيتاش malheureusement les niveaux مغايرين بالنسبة للمدارس الدولة على المدارس ديال ال privé. انا لينا عليها.